تاعهم تاع وزيد قال لك كي نروحوا نصرفوا l'euro ولا قال لك نصرفوا، قال لك كاين وين يصرفوا les bureaux de change، la sécurité. قال لك ماشي كيما احنا عندنا في ال square، يرحم بابك، تروح للخضار يصرف لك، ال boucher يصرف لك. يعني c'est vrai، هضروا كلمة حق اللي راهم تما. انا عندي وليد اختي راهو تما، قال لي والله يا خالو، قال لي اقسم بالله غير تحس عقلك في اوروبا. قال لي ما نكذبوش، قال لي هذه صح يا جماعه، والله غير صح. شابة بلادنا. الطوموبيلات شابين تاعهم، الطريقة مليحه. شابه يا بلادنا. اخي على بالي احنا ما عندناش capitale، toilette ما عندناش. على ما كون لي واحد الطواليت، حاشاكم، فيها douche، toilette publique، وين تخلي مثلا ال cabas ديالك. احنا كانت كاينه في Alger Centre، كانت في ال square، تخلي مثلا ال cabas ديالك، تخلي الدوش. ما كاش يا خويا toilette publique، تكون طول المرة تاعك تمشي، ما كان تدخلها القهوه. عيب يا اخي. وزيد يهضر لك يقول لك المروك ما نعلو بليس، تلهونا بالبلاد ونعمر. عيينا عيينا بالكذب، عيينا بالكذب، وراكم تكذبوا على رواحكم ماشي علينا. احنا ما عندنا التليفونات، رانا نشوفوا كلش. والله شفت ال geste تاع، شفت الامن تاعهم هما كيفاش باس العلام تاعنا. وكاع هذيك رفدوها في السماء، يرحم بابك. هذيك ما قدروش، شوف، ما قدروش même pas يرفدوا، même pas يهضروا عليها في التلفزيون تاعنا. وما قالوا الله كثر خيرهم، handicapés رفدوها. اه صاحبي، نعلم بليس، ولكن المصور تاعنا هذاك tellement noir et blanc، هو noir et blanc، يروح غير كاين الخلا والحرب والظلمه. l'autoroute. السلام عليكم. الله ينعل وينه، والله غير فاقكم الشعب و c'est bon، شفناكم وربي. شو عندهم؟ ولا خير بلاد هذه في السياسه. هما تسمع فينا خوتي؟ شغل اللي قال لك من قبيلة الاخ اللي قال لك جاب البنوات من تونس، انا نقول لك حاجة واحدة اخرى، والله غير جابوهم في الكيران. شفت اللي راحوا في الكيران vacances، والله غير جابوا زوج بنوات، واحد جايب ثلاثه، واحد جايب اثنين، في الكيران جابوا البنوات من تونس. تفضل اسكندر، تفضل. Algériens اللي راهم في المروك راهم يقولوا لك رانا غاية، رانا bien، ورانا ما كانش حاجة تخصنا، وكاع الناس ترحب بينا. صح. sauf انت اللي راك طالع عندي هنايا، واش بيك؟ يعني هذا انسان قادر يخون حتى خاوته، ولا قادر يعني يخون فاميلته. يعني انسان ماهوش انسان عادي، يعني اللي يتمشى بالفطرة اللي خلقوا عليها الرب اللي خلقنا سبحانه وتعالى. خمام التالي. شوف.